بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. نشكر جزيل الشكر متتبعين القناة على تتبعهم ودعمهم للقناة. كما أهني الطلبة الناجحين في الامتحان النهائي. أما بعد، درس اليوم وهو طابلو دو فاكسيناسيون. رايحين نهضروا على الفوائد تاع طابلو دو فاكسيناسيون وكذلك طابلو دو فاكسيناسيون واش فيه. الفوائد تاع التطعيم: ينقذ حياة الطفل. التطعيم هذا ينقذ حياة الطفل. كذلك يوفر الوقت والمال على العائلة، خاطر كي يطيح طفل مريض رايح والديه يخسروا المال باش يداووه، اما بالتطعيم او التلقيح تنقص الخسارة على والدين الطفل هذاك. ثالثا، يؤمن حماية في المستقبل. يؤمن حماية في المستقبل للطفل، يعمل بوليوميليت ولا يعمل مالادي هذوكم. رابعا، يساهم في بناء مناعة جماعية، يعني المناعة الجماعية يعني في المستقبل تكون يكون لا بوبولاسيون مانعة من الأمراض المعدية وليزونديكاب. رايحين نبدو بالطابلو دو فاكسيناسيون. على نيسونس يعني عند الولادة. على نيسونس عند الولادة يبدو أول حاجة يبدأ بها يعدو الفاكسان. أول حاجة البي سي جي. البي سي جي وهو ضد السل. ثاني في لا نيسونس يعدو لونتي هيباتيت بي. لونتي هيباتيت بي يعدوها ثاني في لا نيسونس. كذلك يعدو لونتي دو بوليو. لونتي بوليو ثاني في لا نيسونس، يعني في لا نيسونس عند الولادة يعدو البي سي جي ويعدو لونتي هيباتيت تاع التهاب الكبد ويعدو لونتي بوليو تاع الشلل، يعدو ثلاثة. بعد عندما يكون الطفل في شهره الثاني يعدل ثاني فاكسان آخر يعدل لونتي ديفتيري وهو ضد الخناق، ولونتي تيتانيك وهو ضد الكزاز، وأنتي كوكليش وهو ضد السعال الديكي. كذلك عندما يكون في شهره الثاني يعدل لونتي هيموفيلوس انفلونزا بي نتاع الانفلونزا نتاع لا غريب. كذلك يعدلو لونتي بوليوميليت. لونتي بوليوميليت بارفوا انجكتابل، عبارة على حقنة في العضلة. وكذلك يعدلو انتي هيباتيت بي نتاع الالتهاب الكبد بي، خاطر كاين الأ والبي والسي. في شهره الثالث. في شهره الثالث يعدولو لونتي ديفتيري تاع الديفتيريا، ويعدولو لونتي تيتانيك، ويعدولو لونتي كوكليشو تاع الكوكليش، يعدولو تاع الخناق والقزاز والسعال. في شهره الرابع يعدو للطفل يعدولو لونتي هيموفيلوس انفلونزا بي نتاع لا غريب، ولا يعدولو لونتي بوليوميليت بارفوا انجكتابل نتاع الشلل، ولا يعدولو لونتي هيباتيت فيرال بي تاع التهاب الكبد بي، ويعدولو لونتي بنيموكوكسيك 13. لونتي بنيموكوكسيك 13 ضد لي باثولوجي ريسبيراتوار و لي ميناجيت. ويعدولو ثاني لونتي بوليوميليت بارفوا اورال تاع الشلل، بصح عبارة على قطرتين يعدوهم عن طريق الفم. في شهره 11 يعدولو الطفل هذا يعدولو لونتي روجولو تاع الحصبة، ولا يعدولو لونتي اوريان تاع لي زوريون. في شهره 12 يعدلو للطفل هذا الفاكسان انتي ديفتيريا وانتي تيتانيك ولونتي كوكنيشو، كما نقولوا دي تي سي وهو لونتي ديفتيريا تيتانيك والكوكنيش. كذلك يعدلو لونتي هيموفيليس الانفلونزا نتاع لا غريب، ثاني هذا يعدلو الرابيل نتاعها. يعدولو ثاني لونتي بوليوميليت بارفوا انجكتابل عن طريق حقنة في العضلة. ويعدولو لونتي هيباتيت بي تاع التهاب الكبد بي، ويعدولو لونتي بنيموكوكسيك 13
وهو ضد لي باثولوجي كما قلنا الريسبيراتوار والمينانجيت. اونتي بنيوميليت بارفا اورال، هذا يعدوا له قطرتين في شهره الثامن عشر. يعدوا له الفاكسان اونتي روجيولو نتاع الحصبه، ولونتي اوريولا نتاع لي زوريون، ولونتي روبيولو نتاع الحصبه الالمانيه. وكذلك عندما يكون في سن 6 سنوات يعدوا له لونتي ديفتيريك ولونتي تيتانيك ولونتي كوكلوش ولونتي بوليوميليتيك par voie injectable، c'est-à-dire DT كوك بوليو. كذلك عندما يكون في 11 سنة و13 سنة يعدوا له لونتي ديفتيريا ولونتي تيتانيك، يعني ديجا ولا ادولت انتر 11 و 13 يعدوا له تاع الديفتيريا ويعطوا له تاع التيتانيك. وعندما يكون في السن 16 18 سنه، ما بين 16 و 18 سنه يعدوا له لونتي ديفتيريا ولونتي تيتانيك. الرابيل ديجا الي ادولت. ومن بعد كل 10 سنين كما مكتوب هنا في الطابلو اللي قدامكم، تقدروا تعدوا الكابتور كل 10 سنين ابارتير دو 18 بعد 18 سنه يكمل لي فاكسيناسيون تاعو، وتولي كل 10 سنين يعدل الرابيل نتاع لونتي ديفتيريا ولونتي تيتانيك. وهذا لتفادي الامراض المتنقله وليعيش في امان. كما نقولوا الوقايه خير من العلاج. التطعيم يعد التطعيم وسيله لكسب مناعه طبيعيه ضد المرض قبل الاصابه به، وكذلك يوقي الإصابة بالمرض ويحد من انتشاره في الغالب. وحقيقة يوصي خبراء الصحة والباحثون في المجال الطبي والمنظمات الطبية بالتطعيم لو فاكسان. نتمنى أن ينال إعجابكم هذا الدرس. لا تنسونا بجيم وكومنتير واشتراكاتكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.